مساء النور والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل ما نبدا الفيديو ديالي معكم غنصليو على خير الهدى سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. voilà خوتي، غادي نشارك معكم واحد ال vlog زوين ديال واحد الخريجه. هاد الايامات هادي عندنا الحجر، خاصك تكون مع 6 تكون في الدار ديالك. ايوا خرجات اختكم مع 2 بحال غادا المدرسة، يعني خاصك تخرج مع 2 وتدخل قبل من 6، مشيت مع 6 قبل من 6. المهم خرجنا نبدلو الجو شي شوية. حنا كنسكنوا في واحد المنطقة اللي سميتها واحد la région اللي هي la Bretagne. كنسكنوا في مدينة بغاس، ولكن ملي كنبغيو نخرجوا كنخرجوا على برا بغاس. بحال اللي كتشوفوا هاد المناظر زوينة بزاف. هاد المنطقة سياحية وفلاحيه وفيها البحر وغزاله بزاف بزاف. عرفتي تبارك الله البحور اللي هنايا زوينين، فيهم الصخر. كاين البعض ديالهم كله صخور، وكاين اللي فيهم الرملة هذيك البيضة زوينة بزاف، زعما واحد المنظر غزال. ان شاء الله غادي ندير معكم فلوغات مازال في المناطق السياحية اللي كاينه هنايا، وداكشي اللي كنشوفو كيعجبني نوري لكم، ربما يعجبكم حتى نتوما. الطريق زوينة بزاف اللي قاعدة للبحر، وهنايا واحد ال crêperie واحد ال restaurant اللي هما مسدودين. كعارفين في هاد الجائحة هادي تسدوا بزاف د الحوايج هنايا. هاد المنطقة هادي راه سياحية، هادي المنازل les maisons secondaires ولا les maisons de vacances، يعني بحال فين كيجيو الناس يدوزو العطلة ديالهم. الديور فنين بزاف، وشتو البلاصة فين جاو، يعني على البحر، يعني كتحل السرجم ديالك كتحلو على البحر، يعني ما كاين ما احسن. هنايا شفنا كاين شوية ديال الناس تما، قلنا غادي نزيدو لواحد اخر اللي بعيد شي شوية، ماشي شي 5 دقائق ولا 10 دقائق كاع اكثر. ودائما في الخضوره وفي بلايصات زوينين، الجو نقي، الا بغى بنادم يتنفس احسن حاجة. هنايا راه حنا غادي البحر اللي غادي نوريكم دابا، زعما سعدات الناس اللي ساكنين حدا البحر، زعما تشوف هذا المنظر هذا كامل في كل نهار، زوين بزاف اللي كتشوفوا. والديور غزالين هنايا. كاين les maisons bretonnes اللي typiquement ديال la région، وكاين مباني جديدة عاوتاني. هنايا حنا قربنا نوصلوا كتشوفوا البحر هنايا هو هذا. غنمشيو نكاريو الطوموبيل وغادي نبدا معكم الجولة في هذا البحر هذا اللي هو زوين بزاف وكيعجبني، وكاين الناس كيجيو كيديروا فيه بزاف ديال les activités. هنا الناس في هذه المنطقة عزيز عليهم البحر وبحاره اصلا، هما les Bretons معروفين بالبحر، والناس كيمشيو des marins، يعني كاينين les marins بزاف هنايا. هانتوما كتشوفوا الله على جوج شميشه، البحر هادي وزوين. وهنايا الناس راه الا كيبانوا لكم، ما بغيتش نقرب بزاف باش تشوفوش الناس. شوفوا الناس كيديروا l'aquagym، يعني كيجيو للبحر وكيتمشوا في البحر لابسين des combinaisons، ولكن ما نقول لكمش راه عرفتوا الماء ماشي غير بارد، راه مكلاصي، وما عرفتهمش كي دايرين داخلين ليه تما. وكاينين وحدين اخرين اللي دخلوا غير بال maillot de bain، يعني ما لابسينش ديك la combinaison، وكبارين في السن تبارك الله، ولكن la peau ديالهم، عرفتي la peau ديالهم بحال ديال الدراري الصغار. الا شفتيهم وشادين في راسهم، شادين في الصحة ديالهم، وكيعوموا في هذا الوقت. هذا الوقت انا غادي تشوفوا اختكم مكبطه ودايره الكبوط والتريكو فوق التريكو، والحالة حاله الله، والناس داخلين كيعوموا مع راساتهم، ما مسوقينش للبرد. دابا راه عندهم، شتي هاد الشميشه هادي، راه بحال غادي هما يتبرونزاو. راه البرد، كتعرفي ملي كيكون شادك البرد وكتقفقف وتشوف واحد قدامك داخل في الماء مقلاصي، شحال اللي قلت لكم. شوفوا راه الكبوط و l'écharpe والدرة من الفوق، وزوج ديالي خرجنا من الدار مع الجوج، وصلنا لهنايا للبحر ويجي الجوع. الحمد لله اللي جايبين ال goûter ديال الدراري، عتق به، لان مالفين كنمشيو بحال هذيك ال crêperie اللي شفتو في الاول، ولكن سادين. يعني كتجي كتضرب دويره في البحر وكتمشي كتاكلي une crêpe chaude ولا مع la glace، ولا الا بغيتيها salée ولا sucrée. مع la Bretagne معروفة ب les crêpes حتى هما، يعني كدوز واحد العشية زوينه. اما دابا كلشي ساد، ومع 6 ديال العشية خصك تمشي في حالاتك. حيدت الماسك ديالي واحد شوية باش نتنفس، لان الناس هنايا محترمين التباعد والمسائل كلها اللي خصها تحترم. والماسك ديالي كان في يديا، يعني ملي كيقرب شي واحد كنعاود نردو. المهم دوزنا عشية زوينه، الوليدات هما كيلعبوا فحال اللي كتشوفوا. كنت مع الصديقة ديالي حكيمة اللي عندها قناة ديال سميتها سميه ياسر، دخلوا عندها وشجعوها حتى هي، راه كدير حويجات زويونين. وفحال اللي كتشوفوها هما هنايا، هادو دابا هادو جوج ديال العيالات كيديروا المشي في الماء. عرفتي شناهي احسن حاجه؟ كيقولوا السباحة مزيانه للذات احسن من الرياضات كاملين، ولكن هما كيديروا هنا المشي. يعني الناس اللي عندهم مشاكل صحية في la circulation ولا سميتو ولا في الرجلين، كيجيو كيتمشاو هنايا، والناس جايبين الوليدات ديالهم كي يشموا الهواء ويتنفسوا شي شوية باش يبدلوا الروتين ديال الدار. هنا الياس وياسين راه داروا حاله فزقوا الحوايج وكل شيء. وهنايا الناس اللي قلت لكم كيديروا les activités في البحر. هاد السيد هذا كيدير ال surf بديك اللعيبه، يعني بحال الباراشوت، وكتطلع في السماء وكيبقى غادي كيسكيب في البحر. بقيت مقابله واش غادي قادها، ساعة ما قاداش. مشيت جلست مع صاحبتي وكنشوفوا وقتاش غادي تقاد هذيك وطير. انتما غير بوحديتو، كانت دايزه واحد السيدة وعاوناتو، يعني غادي يطلع هذيك في الفوق وغادي تبقى يلعب بها الريح، وهو غادي يدير ski على واحد la planche ملي غيدخل البحر. وكيعرفتي راه تبارك الله عليه صحيح، راه كان البرد. المهم هو سميتو هو كيحاول وحنا متبعين بحال كنتفرجوا فشي تلفازه، يعني جو زوين. كاينين الناس كيديروا les planches à voile، راه بحال اللي كتشوفوا هنايا، وراه هو شفتو فين وصل دابا. ومن بعد رجعنا في حالتنا. بحال اللي كتشوفوا الدنيا عامره، ولكن الناس مفرقين، يعني ماشي مفرقين على البحر كامل، لان كاين بزاف ديال الجوايه فيه. بحال كتشوفوا هو هذا سالا l'activité ديالو، خرج في حالاتو، والناس كيهربوا شي شوية للبحر باش يبدلوا الجو. المهم الا عجبكم هذا الفيديو خليو لي تعليق و like واشتراك.